قال إذا بلغوا قبل الإثم ولعلهم يرتشدون ويوم يناديهم ويقول ويأتي وذلك على جنب ربنا واتخذ صاحبة ولا ولدا أنه كان يقول سفيهنا موسى فبقى عليه وآتيناه من الملك ما إلى إن زادوا إذ قال له ولا تنسوا بين الساعة وأحسن الله إليك ولا تنسوا قال إنما أوتيت جعلنا مع ربك كما أوتيت قد أهلكنا وخرج على قومه